وهانتوما البنات، هانا طالعه اختي غادي ليدل. ايوا غادي نتقدى. هانتوما قالت لكم كيسامح باباتها حسنا غادا ليدل. انا ندخل اختي ليدل، مشيت ال magasin ديال سميتو ديال اللحم ديال الحلال، ودابا غادي ندخل ليدل اختي. ما نديرش فيكم دوره كبيره، غير خفيفة هنايا البنات حيت زربانه، مخليه الدريات. خليها نوريكم اختي. راه جيت اختي تما كاين، ما كاينش دانون هنا. جيت ناخذ دوينين لعليا وجوليا. نتوما يا اختي، ها فين هو المهم شي ما كاينش. ها هو كاين، هو جيت ناخذ دوينين. خاصني نشوف la date اللي تكون بعيدة شويه. نتوما 14 شهر 11، quand même ça va. هذا 14 يوم، بان من 14 يوم غيسالي. voilà اختي نتوما اللي جات ايه معايا هادو نتوما زوينه. هادو شحال دايرين هادو؟ ما عرفتش فين هي بلاصتهم حيت الناس غير باه كانوا يلوحوا. اه هاي بلاصتهم، هاي non هاي بلاصتهم، هي هادي. ديري ليهم، ديري ليهم. هذا هو ثمنهم 12. هادو 9 دور. وهاد شوفوا معايا هذا هو ثقيل، الثمن ديالو. نتوما سبادريات ليدل، ها ليدل يا اختي مكتوبة ليدل، ماركة ليدل. نتوما تريكوات ميكي، وهنايا بيجامات. شوف تمام شوف السروال، السروال ديال البنات ولا ديال الرجاله. شوف ديال الرجاله، ديال البنات، ها لا ديال البنات، البنات ديال البنات، البنات هانتوما ديال البنات. اختي نهز، شوف نحط دوينيني انا هذا الشاريه. شوف هذا، شوف هذا شحال زوينين ديال الدراري الصغار فنين. شحال دايرين ليهم نتوما الثمن باش كانوا باش ولاو هادو بيجامات. نعم شوفوا معايا هادو ديال هالوين، décoration زعما. طبيعة الحال ماشي حلال البنات. انتم البنات شوف كيديروا 4 ولا 5 الولاد هادو صاحبتي، شادو ديال الولاد فنين. شوفوا هادي كبير السرواليه، شوف هذا شمال كلهم غير من 6 شهور. فنين هاد جمال زوين سخان. سنين 8 شهور. تقاشر، هاد تقاشر تسامى لا جوج ب 6. كلهم من عام حتى 6 شهور. السروال الكبير فوقاني يجي، ولكن السروال كبير شكلي فن عجبتني بدر الطويل ديالي. وسلام بنات، كديرين؟ هنا اختي دخلت دابا غادي نوريكم شنو جبت معايا. داكشي خفيف ظريف. هنايا مشيت عند خديجة طرقتها، جبت من عندها هادو مطيباهم مملحات. اختي جبت الحريره يا اختي، نتوما الحريره، ايه نتوما الحريره البنات، قلب لكم تشوفوا. نتوما الحريره مزينات حريره. ايوا صافي، جبت دابا انا معايا البيتزا من المكازا، ها هي غادي نطيبها. صافي دانون، جبت هادو هنا. يشوفوا معايا شحال ديال الليمون راه جابده هادي باش نكب فيها الليمون. نتوما اختي، شوفوا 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 شحال ديال الليمون، كيلت الليمون اختي، الليمون ما يليق في هذا البرد. وطبيعه الحال جبت معايا حتى الكرموس حتى هو، ما جبتش بزاف، ما جبتش هاد المرة بزاف، وليني quand même. جوليا سيري سدي الباب. جبت هنايا الزيتون خلط، انا اللي خلطته تما. هنا بغيت ندير واحد الحريشه وما عنديش هذا. ايوا صافي، هنايا عندي داكشي، بغا ندير فيه واحد بسكوي نجرب. وهذا ما كان البنات، جبت هذا ديال اليدين، جبت شلاضه. حطي، غادي نجيبك، غنعطيك بيتزا، حطي حطي، يلا سير. oui c'est oublié قال. صافي جبت لي من البنان، جبت هذا باش ندير لهم ساندويشات همبرجر، جبت بريوش. صافي جبت هذا الساندويش، هذا الخبز ديال الساندويش. اجي لهنا راه الميكا. صافي جبت هذا اختي ديال الفريز، جبت هذا معايا. ايوا صافي البنات، هادشي اللي شفتو معايا، مشيت للمكازا جبتو. ايوا صافي مشيت لليدال، مشيت لهذيك المكازا الاخرى ديال التروكا، هادشي اللي مشيت. صافي طيبت كيكة غادي نشاركها معكم ان شاء الله، نشارك معكم حتى الكيكه اللي طيبت ان شاء الله البنات. يلا خليكم معايا تشوفوا الكيكه. هنايا البنات كما تشوفوا غادي ندير واحد الحلية، ندير كيكة عادية ندير فيها البيض. وهنا البنات كما تشوفوا خديت 3 البيضات هنايا، خديت معاهم كاس ديال السنيده وكاس ديال الزيت. غندير كلشي في الضراب. هنايا خديت دانون اللي بغيتو نتوما، انا خديت هاد النكهة ديال الفريز، خديت فانيا كما تشوفوا. قلت لكم هنايا راه غادي ندير هذاك ال moule هو اللي غادي ندير. صافي شوية الملحة، غادي نخلط المكونات مع بعضياتهم مزيان مزيان، وغادي ندهن من حد هي تتخلط. وانا تندهن في الطاوه ديالي كما تشوفوا، درت ليها الزبدة وغندير عليها شوية دقيق باش ملي تطيب الحلوة ما تتلصقش لكم البنات. ايوا هذا ما كان، غنبقاو غاديين على هاد الطريقة اختي حتى الاخر. هنايا قلت غنطيب اليوم الكيكه باش الغد اللي ان شاء الله نفطروا بها، باش يلاه تبرد على خاطرها. هنا كما شفتوا دابا حيدت المكونات كلهم مع بعضياتهم. دابا غندير خليط العادي كما تشوفوا. خديت الضراب يدوي، هنا خديت الدقيق على حسب الخليط البنات، ما تكونش ثقيلة وما تكونش جارية. غادي نخلطها مزيان. انا كلشي درتو بحال هكا. هنا خديت المايزينا البنات، 2 عواشق ديال المايزينا باش تجيكم رطبه وهشيشه. هنا خديت باكية ديال الخميره ما يعادل 16 غرام. صافي انا خديت الشوكولاتة الابيض والشوكولاته الكحل، درتهم كلهم انا خلطتهم. عرفتوا يا البنات كيفاش جات فنه رائعة. هنايا اخر حاجة البنات ديروها هو الخل، عاشقه كبيرة ديال الخل باش تعطيك شوية ديال باش تنفخ لك الكيكه تجي زوينة وهشيشه. هنايا كما شفتوا زدت شوية ديال، تبقاي تزيدي الدقيق على حسب الخليط ديالك. نتمنىكم تتبعوا الفيديو حتى الاخر وديروا لنا شي like، واللي باقي ما abonné ش يتابونا عندي، وكتبوا لي شي تعليق اللي يكون زوين كي جاتكم الكيكه، باش مرة اخرى ندير لكم حاجات، واللي بغى يسول شي سؤال. دابا ها هي ندخلها الفرن وهانتوما معايا. دابا غادي ندخلو كيكتنا وهانتوما معايا. ديك كيكة البنات، كيكتي انا. ايوا هانتوما البنات كما تشوفوا دابا حليوتي ها هي وجدات، باقا سخونة. يلا خرجت من الفرن، ما غادي نزوقها، ما غادي ندير لها حتى شي حاجة، غنخليها بحال هكا. ايوا اختي هنايا قلت لكم ما غادي نزوقها ما والو، بناتي قالك والو درنا فيها، ما بغيناهاش simple. قلت لهم راه فيها الشوكولاط لداخل، قال لك لا ما بغيناهاش simple، ديرينا فيها الشوكولا. الكحله ال noir. انا درت لهم اختي الشوكولاتة الكحل، ندير لهم هذاك الشيء كاع اللي بغاو همايا وباش ياكلوا ليا. لا ما قلت لهم لا ما غاديش ياكلوا، غيقول لك non ما بغيناهاش. هنا درت لهم الشوكولاتة، غادي ندير ليه بحال كنبقى ندير هذاك الشيء عشوائي وصافي. وغادي ندير لهم ال vermicelle البنات، حتى هو غادي نديرو ليهم. هما بغاو هذا، قلت لهم ندير لكم الكحل، قالوا لي لا بغينا هذا اللون. اختي هما اللي تيختاروا، ماشي مشكل، العار ياكلوا ليا، غيختاروا ولا بغاو يختاروا ياكلوا. ايوا صافي غادي درت لهم بحال هكا عشوائيا خفيفة ظريفة. اوكي كما شفتوا غادي ندير لهم دابا هي ال vermicelle كما شفتوا. قال لك باش هاد ال vermicelle اللي بغاو، قلت لهم ديروا الكحله غتجي زوينة، قالوا لي لا بغيناها هادي. ايوا هنايا غنقول لكم نتمنى يعجبكم الفيديو، نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وتسنوني فيديوهات جايين، كاين الجديد البنات ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لنا like وتكتبوا لي شي تعليق اللي يكون زوين. كملوا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا، وكتبوا لي في التعليق كيفاش جاتكم الكيكه. عرفتي راه جات فنه فنه الصراحة، جات شي حاجة اللي هي غزاله البنه واعرة. ايوا ها نتوما يا اختي الحليوه ديالي كيفاش جات، نتوما جات رائعة. ونتمنى يعجبكم فيديو، نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. استناوني فيديو جاي ان شاء الله كاين الجديد. السلام عليكم. ايوا ها نتوما يا اختي، انا جبت الحريره وجبت هذاك من عند خديجة، راجلي جاب هادو معاه كان جاي من الخدمة وجابهم. قلت ليه اخويا انا راه دايرة الحريره، جبت الحريره وجبت هذاك. قال لي صافي دابا راه جبت لكم دونيغ، جبت لكم هادشي. قلت ليه عرفتي اش غدير، يلاه زيد ناكلو هاد الدونيغ بعدا. ايوا الحريره نخليوها اختي حتى الغدا ماشي مشكل، الحريره كاع ما تتخسر. ايوا صافي هنايا مشينا كلينا كما شفتوا، جبت لنا جاب بيتزا لعليا وجوليا، وجاب لي انا دونيغ وهو دونيغ. انا تناخذ البنات دونيغ بحال هكا ما فيه لا شلاضه لا والو، هو تياخذ فيه شلاضه، فيه المطيشه وداك الشيء. انا ما تناخذ فيه والو، تناخذو بحال هكا عرفتي تجي بنين يا البنات. وهنا غنقول لكم سالا الفيديو ديالنا، تسناو الفيديو الجاي ان شاء الله كاين الجديد. بالسلامة عليكم.